قصيدة بعنوان الأميرة الحمقاء من ديوان دار. ما عدت اليوم جميلة الجميلات، ما عدت اليوم جميلة الجميلات، ما عدت الأميرة التي يحلم بها الأمراء والملوك بالساعات. أصبحت كالقصيدة المملة الكلمات، أصبحت كالقصيدة المملة الكلمات، القصيدة المشوهة التي لا تحمل هدف ولا عنوان لها غير تلك التفاهات. أصبحت قاتلة العشق والأمنيات، أصبحت من الغرور والكبرياء مكسورة العين محطمة، لا فرق بينك وبين الغانيات. فالآن أرى في عينيك طفل لا يعرف غير البكاء، وأقمار سوداء وبقايا آمال منتحرات. العمر مضى ونهش أحلامك الطاغية والطامعة، ودمر كل مواني السعادة، وأخذ الفرح إلى الأموال. والفؤاد يبكي بداخلك آلاف المرات، وأنت يا حمقاء تقتليه بالصمت والعنف والعند وتبرج الساقطات. ألا تخجلين من ذاك الحال؟ ألا تخجلين من ذاك الحال؟ ألا تغيرين من نفسك بعض الشيء وتصبحين رقيقة محصنة كحنين النسمات؟ بقى قليل من العمر أيتها المتمردة الخرقاء، وأمامك الفرصة كي تخرجين من تلك المستنقعات أيتها الأميرة الحمقاء. أنا لست حزين منك على الإساءات، ولكن حزين عليك لأنك دوما تفقدين أعظم المواني والمطارات وتزدادي إفراط. ولأني شاعر مهذب أأبى المرأة ترتدي ثوب الجهل، أأبى المرأة ترتدي ثوب الجهل وتكون سيئة المبادئ والصفات. ولأني عاشق أحب أن أرى المرأة حنونة ومثقفة عظيمة تروي للأطفال أجمل الروايات التي منها يتعلمون كيف الحب والصدق والرفق والعدل في كل المعاملات. ولأني شاعر سأظل مبتسما وباكيا ومتوترا ومتغيرا دائما داخل الذات. ولأني عابر في الزمن سأجعلك محطة من بين آلاف المحطات.